انت اللي خليتهم يغلبونك. الفارس هو السبب الرئيسي. فبس هاي اللي بيفرق. زين انت قلت الحين علامة استفهام. الشوط بينهم اثنين. يقول لك حنان المزريب ما كان في شيء. ولكن خلينا نكون شوي صريحين. أنا قلت لك الكلمة مصدوم. استهزاء، سوء قيادة. انت ما توقعت؟ لا والله تبي الصراحة لا. اخ لوديتوري هني كان براوي كان شلون؟ كان افلت عليه العقال من هني. المفروض اليوم افضل سباقات الموسم عنده اليوم. انت تبي شيء اقول لك لا. شنو ابغي وشنو تبغون؟ صبري عليه بس. الصبر يحتاج صبر في بعض الامور. ليش؟ كذي. ليش ننتظر شيء صعب يكون؟ شلون يعني؟ وليش ننتظر نجاح مو مضمون؟ لا مستسلم. قلت لك وليش نكابر على خطأ واضح؟ ما ادري قاصدينها. لا ليش نقول لا يمكن تتصلح الامور؟ شفتوا شو سوى فيني هم؟ شفت وبتشوفون. لا على اليوم تختلف الامور. انتظرت وبتنتظرون. كفاية عليهم بس هذا بعد زيادة. قلت وبتقولون. انا ما قلت لا. قلت لك في النهاية الصبر صح ممكن يحل امور، ان شاء الله نتمنى ان طلعنا منها. ويمكن ياخذنا الدرب مسدود. انت يعني تحلم تطوف ذا الحصان. غصب الرشحات تكفيله. هي قاعد يسأل فوزي بس انا اتوقع كم بصرح لك. شوف والله العظيم Gates fly back and they're racing for the Hassan bin Saleh Al Ruwais Cup. A little bit slow to go was Al Suwaiti. شوط العربيات بالنسبة لي اليوم غير شوي. أول شيء الجلابي 1791 اليوم نشوفه رغم الغياب إلا أنه هو مرشح أول اليوم. صار عنده مستوى مو سيء. أمه بطلة وأبوه بطل. هو آخر نسل إلى البطل الحمداني 901. ولا تنسى بعد ان من سلاله الام الجلابي 1310 كانت احد ابطال الميدان. فمو سيء الحصان يعني من اخير الخيل هو ترى في الشوط. بس ما ادري هل يعني بس انه خذ له 293 يوم انه مو ركاب. هاي علامه استفهام. نشيلها علامة استفهام ولا نخليها؟ لا شيليها لان الحصان انا في البدايه كان ذي الحصان يربي جسم وايد فما اقدر اضغطه من البدايه فعشان ما يتعور الحصان فكنت امشي وياه درجه ما في شيء الحصان عمره ما صاد شيء الحصان وان شاء الله يحفظه. In fourth place the blue cap, couple of lengths then to
find further back in the field the red cap of Al Hamdani, racing ahead of Obeyan 18. اليوم إذا هو جاهز يعني أعتقد راح يكون في المرتبة الأولى، وإلا احتمال يكون في منافسة بينه وبين كحيلان ومزرير KHK 1797. Against the rails, the yellow and black of Kuhaylan Umzaria is wider out. The striped cap. زين انت قلت الحين علامة استفهام، ما بتحط علامة استفهام على كحيلان المزرير؟ علامة والله بعد هذه قابل الحصان. أيه. ما تدرين يعني، بس عندهم مستوى يعني اثنينهم ذين عندهم مستوى. كحيلان مزرير غالب شوطين في الخمسة وفي الستة. وعقب اللي شفناه من فوزي ما نخاف من غياب الخيل اللي عنده ها؟ ما أدري. يغيبون شهر، شهرين، سنة. هذه عاد سنتين. انا ما انت ايش تقصدين في الموضوع؟ انا ما اعرف يعني، يمكن الحصان عنده اصابه ريحه احتمال يعني، ما في شيء، ما في الا العافيه. حصان يغيب هالكثر ما يصير ما في شيء. ما في شيء الحصان بتشوفينه. اي الحين بشوفه بس كان في شيء اكيد يعني. طالعين عليه اشاعه حصان طيب، بس بيكون منافسه بين المرشحين، بين كحيلان ومزرير وبين كروشان والجلابي والكحيلات العاديات. اعرف في بعضكم بيوقف وبيقول لا، فبتكون المنافسة محصورة بين الجلابي وبين كحيلان ومزرير. الشوط بينهم اثنينهم، يا الجلابي يا كحيلان، ما اقدر اعطيك اي واحد منهم. The striped cap next, that's Kuhaylat Al Adiyat, and the one that's a few lengths adrift at the moment is Obeyan 1761. Just being checked. يعني كحيلة العاديات لا. ما ركضت ويا هالكلاس، هالشوط لها اختبار. راكبه اكثر فرس ومشاركه اكثر، فالمفروض هي تغلب. احتمال اليوم تصف في المركز الثالث، ما اعتقد يعني لا اول ولا ثاني، الثالث او رابع. يعني كروشان لا. زين ترى كروشان عنده فرصه وراكب ابراهيم ركوب زين غالب فيه. ما اعتقد. كروشان فاز على المعنقيه 1789 في هذه المسافه، والجياد اللي معاه المبتدئات، ولكن اليوم الجلابي 1791 اقوى منه، وفي نفس الوقت حيلان مزرير 1797 بعد اقوى من كروشان. In the purple cap, here comes Al Jalabi and Charlie Bishop on the outside now, moving well too. The grey jacket as they head down. من الاخطر بالنسبة لك كروشان كحيلة العاديات كحيلان المزرير؟ اذا الحصان يمشي على نفس التمارين ان شاء الله ما بيكون احد عليه خطير. صاير قلبك قوي في العربيات. خاصة بدي الحصان. يوسف البويعنين هالسنة غير. Prushan, these two horses who know how to win races are going to fight it out from behind. Kuhaylan Umzaria is trying to stay on, but it's Al Jalabi in front now. Al Jalabi going on for Charlie Bishop, still running on down the outside. Kuhaylan Umzaria, who's coming home strongly too. Al Jalabi driven out, but here's Kuhaylan Umzaria down the outside, finishing strongly, and Kuhaylan Umzaria is going to get up. Kuhaylan Umzaria wins it to Al Jalabi in second. عاد تعرفون هذه الشوط اللي ما نقدر نشوف فيه الفوز وبس. Al Jalabi driven out, but here's Kuhaylan Umzaria down the outside, finishing strongly, and Kuhaylan Umzaria. هو يتاخر يعني، هو فكر روحه بيغلب ايزي يعني، من كذي يعني انتظر انت الخيل العربيه ما عندهم من نفس الانجليزيه. شلون تاخر تشارلز؟ بالعكس يعني هو كان قدام كحيلان مزرير قبل هو طلع. لا هو بالضبط طلع من البدايه الى غايه 400 متر، في ال 400 متر ما قام يدفع، ما عنده بوشنج، ما سوى بوشنج الا الجلابي. خيل يات بسنتهم لانه جايين له من مدفعين من ورا، فهو كان المفروض انه يحركه حصان اول ريس، لازم تعطيه ليه ما ياخذ الاكشن ماله بعدين يعطيك يمشي، فهو انتظر يوم يات الخيل هني حرك خلاص، اللي جايين من دفعين من ورا. لا انا قاعد اطالع هناك واشوف يات يا حسين ماكي، لا كحيلان مزرير 1797 استغل الفرصه وطافه في اخر الهاي هزم. انت زين شفت كحيلان مزرير شنو صار معاه؟ كان شوي نوع متردد يعني، انا قلت ما بيفوز يعني تقريبا اخر فور لينج كان حصانه شوي يروح بس ليش ما يفوز؟ اخر 200 متر بس حركته يعني. بس شفت انه انت يعني الحصان ما مشى سيده، عرفت؟ كأنه مو مرتاح، قاعد يروح يمين يسار. هو من العام عنده هالحركات. اي بس نسيناه لانه صار لنا سنه مو شايفينه. الحصان فريش ويعني من زمان مو مسابق، لازم يسوي لها هالحركات. يعني انت اصلا كنت واثق؟
قبل الشوط. من قبل الشوط؟ ليش ما قلت يمكن الجلابي؟ ليش؟ لأن قايسين بحصان مستوى هي حصاننا الثاني. جلابي. ما قلت يمكن كحيلة العاديات؟ كحيلة العاديات دائما في آخر الأمتار تشتغل تفنش، لكن سبق وقلت لك أن هي مو في مستوى الجلابي ولا في مستوى كحيلان ومزرير. بس دخولها في النهاية على الجلابي وعلى كحيلان يستحق لو شوي نرجع نشوفها. من حقه يطلع فاز الحبة. ايوه وكان يبي يحاول يطلعها، بس بعدين حتى في اللحظة اللي كان حاول يطلعها فيها سحبها شوي. اي الحمداني ضايقه ترى. اكيد انا ما يدري عنه هو قدامه، ما يدري لا كان يمه يوسف. لا كان هو كذي هو. لا كانت كحيلة العاديات هني والحمداني هني زين، ويوم يا انس بيطلع كحيلة العاديات الحمداني شوي رد داني يمه. فرص ممكن حتى لو هي تقعد اخر شيء يعني اخر شيء تقعد في الاثنين فورلونج 3 فورلونج تطلع عادي فرص. انا اشوف الحمداني كان المفروض يعطي فرصه حق كحيلة العاديات. اي المفروض اذا هو يعني هو ما كان عندك درب، والوقت اللي انت عندي درب انا لاحظي. وين؟ عندي درب. وين الدرب؟ هل انا اكلمه صرخ عليه بس راح لنا انا استحد عقب طلع ورد يوم. لا بس هي الفرس اليوم مش على وضعها جدا صراحه، مش على وضعها اليوم. شلون يعني مو على وضعها؟ في النهايه فرس. شنو يعني في النهايه فرس؟ كل اللي سويته اليوم تقول لي مو على وضعها وفي النهايه فرس؟ مو هي ركبها اليوم. لو الفرس هذه اليوم كانت في يومها تغلب هي على هذا الشيء متذكر. بس خلاص تولي دش اخر نفوذ بس ما يقدر صعب جاتهم بس خلاص يعني ايش قد بتقول هاي كم سكن فيها تسحبين ترد تكسر اكشنها يعني صعب ترجع مره ثانيه نفس القوه يعني. لين انا في الاثنين في 1.5 فورلونج 2 فورلونج انا خلاص الفرس طلعتها. اي عاد عقب شنو؟ بس عقب حتى لو من الفرس هذه عندها كيك قوي، بس الفرس انا اقول لك اليوم انها الفرس مو في وضعها. بينت عندي وانا راح الستارتنج. خلونا من كحيلة خلاص، ليش بعد؟ كروشان لا. فرق المستوى. كلهم لا. يقول لك حنان المزرير ما كان في شيء. جايبينه بالملي حق الاسبوع الجاي بعد. المنافسة بتكون وايد صعبة في كأس ولي العهد. اكيد 100%. لا الذلين اليوم لا مو مستوى كأس ولي العهد. حنان المزرير مستوى مو كأس ولي العهد؟ هذين اليوم موجودين؟ لا. ولا الجلابي؟ انت تبي اقول لك لا حسست ترين الموضوع. فانا اقول لك لا. عن شوط يختلف. لا عندي يختلف. تخيل المستوى غير. نتوقع عن عبيان بس هنا. عبيان كفايه عليهم بس هذا بعد زياده. عبيان كفايه عليكم. سمعتوا؟ اوكي كفايه. بايلاين اعتقد هو المرشح الابرز في هذا السباق. شيء طبيعي بايلون بيكون هو المرشح اليوم. للف 4 مسافه يجيدها. عندي بايلون افضل يقدم من 1006 في الالف 4. المفروض ان اليوم بايلون ما يكون عنده عذر، ولكن خلينا نكون شوي صريحين. انا عندي يمكن نقطه يمكن اللي يخوفني في الشوط على بايلون بصراحه الفارس. يعني تشارلز بيشوب ما قاعد يقدم لنا المستويات اللي يخلينا ندش الشوط واحنا معتمدين عليه 100%. يعني احنا هاي الشوط انتراكتيف مون كان المفروض انه يفوز. بس ما ادري شنو اللي خلى الجوكي يعني ما ياخذ ثقه في نفسه. On the outside, Sahara Spear is trying to run on. Chimgan, the centre, is also keeping on well for Paddy Mathers. Instinctive move in Chimgan inside the final 100 metres. Chimgan, the stand side, beginning to get up now from instinctive move. Chimgan just nosing on. It will be Chimgan and Paddy Mathers who win. Instinctive move is second. الثقة إذا مو في مكانها خلينا نعيد حساباتنا مرات. تضيعنا وتخسرنا ويمكن بعد تدمرنا. يعني في أحد بيقول instinctive move بيخسر؟ أنا قلت لك الكل مصدوم من هاي الشيء. يعني هاي الشوط اللي كان 100% محسوم قبل السباق، هاي الشوط اللي الكل متوقع إنه يفوز. أنا أشوف الثقة الزايدة اللي كانت عند تشارلي بيشوب هي اللي خسرت الجواد.
ما في عذر غير هاي العذر. استهزاء، سوء قياده، اوردر غلط اتوقع. يعني حصان ما شفناه، يعني كنت طالع انا الحصان من لندن كنت اشوفه واتابعه، يعني ما شفته في حياتي انه يطلع ستارت وهالقد يعني. فاللوم على الجوكي. Charlie's horse looked keen in front. He took 4 lengths out of us out of the gates. He was too quick out. Yeah. And I just sat off him, trying to get, like, there's a strong headwind here, and I just sat off him and let him have it. And I knew he would finish. You knew? Yeah. The horses can't carry on that long, especially when you're carrying top weight. شطير. شنو هاي ما شاء الله. الحمد لله يشتغل الحصان زين والحصان زين. وسام لا تعطيني الاكشن انه هو كان المفروض يفوز قبل الشوط. كنا متوقعينه. لا احنا متوقعين. والله متوقعين. انت ما توقعت؟ لا والله تبي الصراحه لا. يعني اذا بنقارن حصان تصنيفه 78 نعم. وحصان تصنيفه 90 نعم. ترى وايد صعب، خصوصا ان احنا شفنا انستنكتيف موف نعم. شلون ركض، مو بس يعني قصنا صحيح. على تصنيف وعلى رقم. الجواد اخباره فوق الممتازه، تمارين صباحيه يقدم افضل التمارين، منافس بايلان اللي سمعناه انه منافس بايلان متغلب على بايلان، مع هذا الجياد ما يقدر يفوز. تمشي بهذا البيس بهالقوه، واخر شيء تنتظر زياده. ليش قاعد تنتظر؟ خلاص انت مشيت على بيسك، امش، وما له داعي اصلا تمشي من اساس على هالبيس. انت غالب هالشوط، ليش طالع قبل شي شارد خايف من الخله وياك؟ خايف من؟ انت اللي خليتهم يغلبونك. الفارس هو السبب الرئيسي. هذا لين 2 years old، سنتين يتطور، ينزل، يرتفع. يعني الحصان ما ينحكم عليه من اول ركضتين، ثاني ركضتين. الحصان يتغير، الحصان يتطور ما شاء الله، في شغله متطور. يعطيني شغل خيل كبار، يعني الحصان انا قبل الشوط اقول حرام اذا ما يجي اول ثاني. ما كنا نعرف شنو يحتاجون وشنو ما يحتاجون. تلاحظين اول رن ركضناهم ال1004 راوند ذا بند، حتى التاي نفس الشيء ركض راوند ذا بند في ال1004 هي اخير، مو بعارفين لهم. يحتاج وايد ركض زين، يحتاجون سيده، يحتاجون سبرنت، يحتاجون ستي، بعض المشاكل ما نعرفهم. فالحمد لله والله ركضوا زين اثنينهم. بس انا متوقع انه حتى متعاية واحد من الصبيان يعني قال انت يعني تحلم تطوف ذا الحصان. من؟ ما بقول. قول لي من اللي قال لك هالكلام؟ واحد من الصبيان. الله يخليك. زين يقول لي انت تحلم تطوف، قلت له ان شاء الله اذا يغلبني ثاني. يمكن متطور بس مو مستوى ذا الحصان. الحصان واجد قوي سيد، حصان العاديات واجد قوي، واجد قوي. فانا الوم الجوكي. It's happening to his racing and there's a strong headwind, so لازم تشارلي بيشوب يراجع حساباته. انا من محبين فريق العاديات. خسارة اليوم الجواد ضايقتني صراحة، يعني ما توقعت هاي الشيء. ما كان لو تعيد السباق 100 مرة وتغير هذا الفارس هالحصان ما يخسر. باختصار يعني الحين نرشح بايلاين او لا؟ اخ لو ديتوري هني كان براوي كان شلون؟ كان افلت عليه العقال من هني. اشوف عليه العقال كذا جايد من قدامه، لكن بعد بيغلب الحصان، بيغلب مو بالجوكي، الحصان بيغلب. وبتشوف احنا بالنسبه لنا كمتابعين نشوف اليوم مواجهه ثانيه بين بايلاين وبين يوسيني. صح. فما اعرف اذا يعني نقول ندخل معاهم بقيه الخيل ولا لا. لا اكيد ندخلهم كلهم. كل الخيل طيبه. معناته نسوي شوي هولد على يوسيني في انه هو بطل المايل. مسافه غير مو بمايل، نتكلم له بالمايل. اليوم 7 فرق. يعني يظل يوسيني بطل المايل واليوم مواجهه ثانيه. لا بوابته برا، شنو بوابته؟ يوسيني الله يسلمك، وينه؟ بوابته دوري برا، الدوري 11 وبايلاين 4. يعني بيج ديسادفانتج بالذات في 1400 لأنه يطلعون 200 متر يجي البن. بس انت اليوم يصير داخل يوسيني يصير برا، يكسر مسافة وايد. بس انت اليوم اذا يوسيني ما ادى لك المهمة اعذره من البوابة. ديب انترنج بيأدي لك اياها. شنو بوابته؟ اليوم انت مركز ويا البوابات يعني. ديب انترنج بوابته 12.
ما بيأديها؟ صعب عليك. زين اذا ديب انترنج ما ادوا لك المهمه كينجز بيأديها؟ كينجز لا، كينجز مو قوته. زين اذا كينجز ما ادى المهمه ديزرت قلب بيأدي لك اياها. كم بوابته؟ وين ديزرت قلب؟ 16 دوري 16 صح 16 بعد لا؟ شبه مستحيل. زين اذا ديزرت لاف قلب ما ادوا لك اياها سونيا هني بتأديها. وين مرة بدي؟ وين هي سونيا؟ دوري 13 بايلاين وهابي كرافت. بايلاين 4 هابي كرافت. هابي كرافت 2 وكولا فورست. عاد كولا فورست بعد يعني نشوفها اليوم. كولا فورست بوابه رقم 1. كولا فورست اليوم مفترض نشوفه يقدم سباق نفس الموسم الماضي. المفروض اليوم نشوف افضل سباقات الموسم عنده اليوم. وين نايس لاير؟ نايس لاير سكراج. اي ليش؟ مو صاحي. خسارة كنا نبي نشوفه وسط هاي الحين. ان شاء الله الريسة الجاية. بس بكل الاحوال كان بيكون شوط صعب عليهم. وايد صعب. اشواط السيريس كلها صعبة. اليوم اصعب. اوبن ريس لا مو بهانديكاب. اول كلاسز. They're off. Gates back and racing for the Al Jazeera Cup, part of the Bahrain Turf Series, breaking well towards the centre, but the white cap is Roman Riv, another one up with the pace too. ان شاء الله مشن بوي يفوز اليوم جابر. ما له عذر، يعني ما له عذر في هاي المسافة، ما له عذر. اليوم المفروض انه يبين روحه انه هو موجود. يعتبر راك شوط، خلينا نقول غلطة صارت ايدي الامور، بس اليوم المفروض يثبت روحه. هاي المسافة ما لها عدل. التراك براني بس توف ريس. اوبن ريس. فيري توف ريس. اي فيري توف ريس. اقوى 7 فورلونج من سيريس. بس تعرف شيء؟ خيل فوزي كلهم اللي احنا خايفين منهم، زين؟ اللي هم يوسين ديب انترنج. كلنا خايفين، انا ما اخاف، ما قلت ليش من اول حلقة، انا ما اخاف من اي شيء. مو تخاف من فوزي، تخاف ان خيلي بيفوزون على مشن بوي ترى. يعني شنو؟ يعني خيل لازم في فوز وخسارة. يقعد نبي نبدل شوي. فوزي خذ شوط الترف سيريس كله. طموحنا 9. ها؟ طموحنا 9 ان شاء الله. شنو؟ طموحكم 9؟ طموحكم كلهم. عافية عليه. يستاهل ابو عبد الله. ها؟ يستاهل. والنعم فيه. بس. خيل فوزي اليوم ممكن انها هي تسيطر على السباق، اوكي؟ فوزي اليوم حاط حق روحه خط رجعه وايد عود بسبب بواباتهم، وان بواباتهم كلها بعيد. تتوقع فعلا هاي الشيء بيأثر عليهم اليوم؟ كلهم كأنه صار حطهم برا لي. ما ادري قاصدينها. لا مو درو زفير درو بس ما في حط كلهم. فوزي قال طلب من سلمان بن راشد اللي يسوونها مانوال القرعه، كل واحد يسحب مو بالكمبيوتر، كل واحد ما يعرف شلون اختار. يصير بعد. انا احس ان المانوال درو فيرست. بنخلي خيل فوزي وهشام الحين، بس ما اظن بعد الفوز ما بيكون للبحرين. طبعا الخيل البحرينيه في الترف سيريس غنية عن التعريف، يعني من أول أشواط ترف سيريس والبحرين مسيطرين. أنا أشوف من الأول للرابع اليوم للبحرين. شوط لخيل البحرين ما عدا سيد نيبو في آخر شوط قدم أداء، خصوصا آخر فورلنج قدم دخول خطير. إذا اليوم يجدد ويقدم لحصان أفضل مسافة إليه 1004. Yeah, so look, he's in very good form. This trip suits him well, so we'd hope we go close. Yes. نيبو كان عليه صراحة إعلام كبير من السباق الأولي، أنظار كلها كانت متجهة ناحيته بما أنه هو جاي يمثل الخارج، ولكن ما قدم لنا، يعني الجواد ما كان بصحته. Look, we'd be disappointed if he doesn't finish in the first three. We think he should go. يبو الفورمة اللي جاته منها من المضامير الأوروبية ما تشفع عليه إنه يكون في البليس، بس إذا قدم مستوى طيب يعني عمر ذو 7 أعوام
ما اعتقد انها قبل الشوط انه يجي في البليس. Then we have Cooler Forest who's got the check sleeves, the grey Cooler's ice in the blue colours. يعني حاليا نقدر نرشح هابي كراف. هابي كراف يعني فرس تحب هذه المسافة 1400 متر، هذه مسافتها المفضلة البند. أتوقع أن اليوم بيكون في الشوط قد ما بيكون الشوط صعوبة على الأوزان اللي فوق، بس بتكون لهابي كراف نسبة من الفوز. ما يستهان فيها وما يعني ما تقدر تقول ان هذا الانجياد مستواها غير، لان هابي كراف ما يهمها من يكون قدامها في السباق. ما تستبعد سيد خير شر، خصوصا ان بوابتها رقم 2. هي تحب نعرفها، تحب الريل. انت ترشح من قبل لا انا اخذ ترشيحاته؟ انا برشح حصاني راشحه باي لاين، هذه ما رشح خير انا، لكن هذه برشح حتى القلص اللي يفوز يجيب الخيل وياه بعد برشح وياه. باي لاين انت ترشح؟ اكيد ارشح، بعد برشح من الشوط ما يطلع من عند الين. اليوم الشوط ما يطلع من عند لا تقول لي اذا غلب. لا باي لاين بروحه بس ما رشح. شوف ثقة ابو خليفة، انا يعجبني ابو خليفة واثق. احنا بنتحداه بطريقة ثانية، بنعطيه خيل الن وناخذ خيل هشام. وش تقول؟ الفرس ليك، هابي كرافت ليك، انا خيل هشام الحداد بس خلاص. John Egan behind those is Happy Craft now chased along the end of the home straight 400 metres. قلت لك سيد يوسيني سونيا هيني. ابو خليفة اختار راسين ترى، يوسيني وسونيا هيني. بس هذا هو هم صعب اختارهم اصلا، من امس اختارهم. انت شنو تقول؟ لا انا باي لاين بس هابي كرافت بعد لا ماخذها ميداليه. شوف شلون الثقه، هابي كرافت ميداليه باي لاين. براوي انا خلى انا هذه ذيك اليوم شرد عن براوي، انا باي لاين مال تالي بيقول قلنا لك يا ابو خليفه حتى العب يشرد. The inside Happy Craft is spying an opening against the fence to try and challenge. Byline is picking up the dark blue towards the outside. Still in there pinching is Roman River, but it's Happy Craft. She's got the lead, the mare on the far side for Edison Rodriguez. Happy Craft by a few lengths. Byline going to second place for Charlie Bishop, but it's Happy Craft in front by a good 3 lengths to Byline. Running on late is Cooler's Ice, but it's Happy Craft in front. She'll win another Bahrain Turf Series race. It is Happy Craft. هابي كراف هي من افتتحت الترف سيريس في نفس المسافة، شوطها النكاب. اليوم تكرر فوزها لكن بعد بأريحية مع خيل أقوى. أول مرة عندنا فرس بهالقوة وتفوز نسختين من البحرين ترف سيريس سباقين. بصراحة بطلب معنى الكلمة، ما أعرف ولا أقدر شنو أقول عنها، لأن لو شنو بقول ما بوفي حقها. بصراحة بطلب معنى الكلمة. وكما يعني لقبناها قبل قلنا بأنها هي أميرة المضمار البحريني. فرس فارقة عن الكل، فارقة عن خيل. بس هابي كرافت أنا كرأيي الشخصي كل ما أشوف عليها إديسون رودريغيز أنا ما أتفائل بها. يعني نوع الفارس اللي ما يخليني أتفائل، بس شوط عن شوط قاعد يصدمني انه هو الوحيد اللي عارف لها، مع اني ما تشيكت على فارس ثاني، بس هو اللي عارف لها، هو اللي جايدنها. اليوم هابي كرافت سوت الخيل كلها، قالت لهم استريحوا. يعني احس لسان الحال يقول لا تجوني في ال1400. مسافات السيد، وانا اقول الصراحه ذي الفرس ما شاء الله عليها. من شفت انا الطريقه طالع قلت حق الحبيب الحبيب قلت له اكياتك من الريل ياتك بتسوي لهم نفس ذاك اليوم، وفعلا مشت عنها. الوزن كان خدمها، فرق بينها وبين بايلان اثبت انه حصان يعني ما يخسر بالميزان، اول ثاني 62 كيلو مو سهل ترى. يعني صار ركض اليوم ركضه جدا يعني طيبه. الفرق الوزن بينه وبين هابي كراف. وين يوزيني اليوم؟ قلت له وين يوزيني؟ قالت افضل مايله. مو بالمايل اليوم مسافه غير. لا يوسيني ذيك المره مو بكفو يعيدها. ما قلت لك يوسيني مو بكفو يعيدها؟ ليش؟ سبب خساره يوسيني الوزن يعني اليوم كان الامتحان الحقيقي ليوسيني. الوزن ذاك المره غلب بايلاين بفرق الميزان 3 كيلو، كان 60-57. اليوم ركض بنفس الميزان مع بايلاين، اتضح ان بايلاين
البطل يتحمل دائما الوزن. يوسيني اليوم ما تحمل الوزن. وين بايلون؟ موجود. وين هو؟ ثاني. وين ثالث؟ مسافة غير. انت قلتي اخر مره من بطل المايل 1004 1006. الحصان دي ترى بقول لك صج ترى افضل مايلر في البحرين. في مايلريه في وزينين، ممكن يركض ركضه وركضه الثانيه لا، لكن هذه الحصان احنا نشوفها مستوى ثابت الصراحه. بايلان انا لين قلت لك بايلان وقلت لك انا لو علي ديتوري كان فلت له العقال من فوق، قلت لك انا. يعني سببه بعد اليوم نقول خساره الفارس؟ ما يبي حكي يعني الفارس مسكين عياد نروح نشتر فيه عارفه غير عياد بس مسكين هذا اللي عنده بعد شو يسوي، بس زين هو يعني مو اليوم علامه استفهام على خيل اللي يوسيني كينكس حصان ديزارت جالف حصان حسن مفرح دي كانت عليهم علامه استفهام. شفت الصراحه كنت منطقي ولكن في الألف وأربع بوابات عندهم وايد. يمكن دعوه خيل كلها بواباتهم برا اليوم 10 ذاك. اي شفتهم 10 كذي قلت حق منصور الشيخ سلمان هاي السباقات الكبيره نسويها مانوال. قالوا اوكي؟ للحين ما قالوا. وما أعرف لو صدق البوابات كانت غير ممكن نشوف نتيجة أفضل خيل فوزي وهشام، بس نيبو المفروض بوابته نوعا ما زينة بس بعد ما أدى. Disappointing run from Nebo. Yeah, disappointing run. Didn't break well and got badly hampered turning in there. He was knocked about, so it just didn't happen for him. مع أنا قلت مشن بوي اليوم ما له عذر المسافة حقه. بالضبط وياه كان. وكولا فورست. لا كولا فورست بليز خلاص. Let's stop talking about him right now. خلينا في الإيجاد شوي. صح؟ Fair now. Fair. لا مو بفير، لأن لما رديت شفت اللي صادف السباق خلاني أحط مليون خط رجع لكل الكلام اللي قلته، بس بعد لو ما صار هالشي ممكن نشوف أداء أفضل من كولا فورست؟ هذا السؤال. شوط هانديكاب من 0 ل 80. شوط كان المفروض إيوان يكون موجود ومرشح بس إيوان سكراتش. إيوان طلع؟ اي ما شفت انه طلع. مدمن سكراتش. يمكن يوم عيل جيمي اس اي. ان شاء الله يسمع منك. شلون مسكين ايوان ليش طلع؟ بايفت. ايوان صارت مشكله في حافره. طلع تداس على حصى الظاهر. يعني اسلم له ينسحب. اوكي دام ايوان ما حد عيل يتغير الكلام شوي. يعني الخيل كلها مستوى واحد. يتغير الكلام لأن نقدر نقول أن جيمي أسي. جيمي أسي حصان يحب هذه المسافة، حصان مقاتل، ممكن يكون له حظوظ في المراكز الأربعة الأولى، وحتى لو فاز على أنه صعب عليه الفوز، قاعد نشوف ما يحالف الحظ للفوز، مو غريبة عليه. خيل محمد سعيد مفروض نقول أنها هي اليوم 9 بلو 0 والمختار ستار. نتمنى هاي اللي أقدر أقوله. تعرفين طالعين من نفس مشكلة اللي عم طلعناها السنة بعد. شنو؟ هاي نفس الشيء الكحة والسوالف. ليش؟ بعد. فعن كذي تشوفينها 6 7 أسابيع الدفاتر اشتغلوا عليهم، محمد سعيد قاعد يشتغل عليهم، وإن شاء الله نطلع منها. رجعت نفس المشكلة يعني؟ الكحة ما كحة والسوالف البرد. عن كذي ما تشوفين الأداء كله نفس الشيء. لا أنا أشوف خيل يعني صار العفو رجعت تتقدم. الإشارة اللي كانت رماية الثالث اليوم وياه مو مسافات في ال1000 متر يا الثالث، يعني فخيل إبراهيم رجعت وخيل محمد سعيد رجعت. إن شاء الله نتمنى إن طلعنا منها. حتى الآن ما تعرف إذا طلعتوا منها أو لا يعني. يبين الحين. أوكي. بدي شو أسوي؟ I know. Coming in now, we're ready, and they're off. Race 7 is underway, the Rashid Equestrian and Horse Racing Club Cup. يمكن ما ابي وايد استفسر عن مستواها مش مكبث، بس يعني اللي لفت انتباهي شيء واحد هو المسافة. ابي اعرف هل في شيء معين انت شفته عشان تختار هاي المسافة؟
أنا أتوقعها شوي صعب، حصان سبرنت يعني ممكن 1000 1200 حتى على حسب الفورم اللي جاي منه من الخارج، بس إنه يروح 1004 أنا أشوفها شوي ممكن صعبة. والله بنجربه نودي السبعة نشوفه، يعني هو يركض الخامس ركض زين عندنا، الستة بعد ركض يعني مو بسيء في السبرنت، وما في أشواط يعني نجربه في السبعة نشوف يمكن يكون زين إن شاء الله. الشوط مفتوح يعني. هو قد يكون شوط مفتوح، بس بعد نقول بعد الانسحابات يفترض ايكو سيستم. ذاك الاسبوع يقول لا يبي له مسافه اطول، ايه اليوم رجعوا ل 1004 يعني ما ادري شلون. اذا كان في ال 1006 يبي له مسافه اطول، إيه؟ فاليوم في ال1000 على معطيات محمد اليوم في ال 1004 المفروض ما يقدم. في ال 1004 كان ويا جورج يوم يا خامس، قال يبي له الابعد، راح الابعد يا ثالث، بس اليوم يعني شوفي 1004 1006 ما يفرق وايد. هانديكاب ريس يخليك يعني حصان ريته وين انت تقدرين تشاركين فيه سواء 1004 او 1006. اتوقع ال 1000 و 1004 في هالشوط يمكن يكون مناسب لك. مع الوزن الأخف ممكن يقدم بما أنه جوكي محترف عليه يعني ابراهيم نادر، احنا ما نسميه براند نسميه محترف، بس الشوط بيصير الظاهر سريع وايكو سيستم مو من الخيل اللي يحبون الشوط سريع. يعني اليوم اذا الريس ما صار سريع بصير اوكي. وشوط نوعا ما سريع يعني ممكن يكون في صالح ابرس دارك. ان شاء الله احنا متفائلين بحكم ان انت لابسه ازرق اليوم، ان شاء الله ان أيه العصاير. بس احنا نمثل شيخ حسن اليوم SBR Racing، بس بعد مو بعيد علينا. He's racing behind those in third place, followed by Alucair in the green and blue colours, racing in fourth. نشوف من بعد في السباق. بورن تو بوم قاعد يتمرن زين، حصان يوسف طاهر حصان زين مو بعرف اسمه، هامش مكبث. هامش مكبث يعني المفروض طالعين هامش مكبث مو طالعين جميعاتي. لا هامش مكبث الحين ما رونا انه هو رجع بالفورم الطبيعي. جاي ثالث ذاك الاسبوع. ما ادري. ورا ريبا غالب، يا ثاني هو ورا ثالث. نشوف هامش مكبث ليش لا؟ بس هل بيقدر يواصل الحين؟ الاستريت ما كان يوصل يعني على الاخر فورلون يوصل، اليوم ل 1004 بيكون يليزين. يعني شوط انا في اوراق رابحه واجد، يعني مو مختصر الشوط على الحصان. Place running on the red cap of 9 below 0 begins to pick up ground. Also Jamais Assay is picking up too, and a little bit wider out in the purple. Ecosystem starts to finish off the race too with Après Dark. Ecosystem it is down the outside, who's finishing best of all here. Ecosystem going on to Jamais Assay, and it will be Ecosystem to win. Jamais Assay in second, Après Dark for third. كفوا على ايكو سيستم اليوم الصراحه. اللي يبون له اوكي. ها حيدر؟ اهنيك على ايكو سيستم. اي اكيد، لانه مو بسهل الطريقه اللي فوز فيها، ولا سهل انه هاي رابع سباق لا ترى. صح؟ صح، نفس المسافه فاز فيها، يعني هذا الحصان يبين يحب هذه المسافه وابعد من هذه المسافه. ممكن سابق في ال 1006 كان معاه خيل اقوى، اليوم اعتقد يعني قدر ابراهيم نادر فهم الحصان بعد قياده يعني للمره الثالثه، وقدر يتغلب على الخيل وبين انه افضل واحد فيهم. الحصان زين، بس اللي غلبوه اخر مره جيتوي قاعد يركض يا خيل اقوال. يعني كانوا في ناس يقولون ان لا الحصان المفروض يغلب واجد، يعني يغلب ديك الخيل. فانا اقول ترى جيتوي نرجع الاشواط يركض يا خيل قواي. فمكانه كان زين ثالث اسبوع اللي طاف الحصان ثالث اسبوع قاعد يقدم، يعني كله في البليس كله عليه تبويت. حصان ما شاء الله في التمارين يبين لنا انه كان زين، في قواعد. شوف اذا الحصان صحته كل شيء اوكي فما راح ياثر عليه. يعني الحصان شوفه الحين قاعد يقدم افضل، صدق ال 1006 ما قاعد يقدم فيها، بس ال 1004 انا اشوفه افضل وما يضره، يعني حتى لو ركض 3 أسابيع. يعني انا لما اقول اليوم ابراهيم نادر، لا لان ابراهيم نادر كان مع ايكو سيستم، ولا اقول لا ترى ايكو سيستم صدق من الخيل اللي يفرق معاها الوزن. لا ايكو انا بالنسبه لي بختار الخيار الاول بلا شك. يعني الحصان اذا الجوكي لو شو يسوي ما يقدر يشيل الحصان، يعني المدرب له نظره وله لمساته في الحصان، والفارس له اللمسه الاخيره في المضمار.
فالمضمر والفارس اثنيناتهم كملوا بعض، طلع الجواد بهالشكل وفاز. لا ايكو سيستم يقدر يروح حتى لو كان عليه تبويت اليوم، لو عليه جوكي ثاني بعد يقدر يغلب حتى لو فل جوكي كان. لان الحصان في التمارين كان يبين مو تعبان وعنده باور ما شاء الله عليه يستحمل الوزن. بس اللهم ذيك المره راح 1006 واليوم 1004 ونرجع للشوط في السيره صار في ترافيك اندعم الحصان. طلعت برا وحصل بالضبط، انه مو بس كذي، انه على اليسار الفينش ماله شلون دخل على اخر شيء. هاي اليوم يحسب حق مستوى ايكو سيستم، يحسب للمدرب حيدر. وغير ايكو سيستم اللي ادى وهو مشارك ثالث سباق، جيمي اسي بعد نفس الحال وقدر يوصل ثاني. خلاص جيمي اسي يعني مثل ما يقولون ملك المركز الثاني. يعني ذا الحصان ما ادري متى يطلع من الميدان ويا جليل. يعني اذا طلع من الميدان خلاص بيتم بيستانس عليه الحصان، عنده مستوى الحصان. فما تشوفه يعني اغلب ريساته كلها ثاني. وبعد توقعنا اداء افضل الصراحه من هامش ماكبث. شفتي شو سوى فيني هامش؟ لا، شنو سوى؟ قطع ايدي والله. يبي يروح؟ لا في البدايه لما راح شنو؟ ما شفت؟ شارد من هنا للستارتنج جيت. حرق روحه قبل السباق. اي والله. اتذكرت انا الستارتنج جيت داخل المضمار. يعني يا اني انا اذبح نفسي يا هو يذبح نفسه. فوالله مع نقوة اخر شيء. ليش شنو صاير في اليوم؟ ما ادري. الظاهر انه عاجبنا الجو. وفي السباق شنو صار؟ ذبح نفسه في البداية. واجد بولينج واجد شيء غير طبيعي صراحة. يعني قلت يوسف الحصان هذا صعب التعامل معه. بس كل اللي اقدر اقوله بعد عن ايكو سيستم انه حصان ممتاز. بعد يقدم احسن من كذي؟ اي احسن، لان الحين 3 years old هو عقب 3 months يصير 4 years. يعني في امل. اي صح. وايد في امل. صح. The black cat now moving stylishly alongside, and Tall Order has quickly gone on. The final challenger could be Wild Hero on the outside, but it's Tall Order who showed a ready turn of foot here, and Tall Order is scorching clear, going right away. Tall Order 5-6 lengths ahead. There'll be a double for Marvin Grandin, the jockey here, as Tall Order is the easiest winner of the afternoon. Tall Order was very impressive. Second Wild Hero, third Law of One, and fourth was Batar. يمكن عندكم وايد أشياء تقولونها عن هالسباق، بس أنا عندي شيئين وبس. أولهم اللي صار، شفتوا الفرق أو لا؟ ما شاء الله. تول اوردر وأداء يعني اليوم فعلا أثبت أن حصان راح يكون اسم صعب. صراحة ما شاء الله عليه أداء ولا أروع. يعني قلنا يمكن مو غريبة عليه الفوز، بس عاد مو بهذه الطريقة. يعني ما يدري قبل الشوط كم بصرح لك. شوف والله العظيم صدق؟ اي بصرح لك. شنو كنت بتقول؟ حصاننا راح رن، نزل جوكي قال فورلونج او فورلونجين ازيد بس اخر مره لما ذهب يفوز حلو، اعطانا هاي المؤشر اللي يعني نقدر نقيس انه هو بيكون اداءه حلو. اوكي لكن اليوم هو ما اعطانا اداء حلو، هو اعطانا اداء عظيم. الحمد لله رب العالمين. يعني هاي اجتهادات الاسطبل، وكان تذكرين في اول اسبوع من الموسم كنا شرينا حصانين، فصارين يبشرون بخير. اي صح. يعني الحمد لله الله وفقنا فيهم. بنرال ان شاء الله بعد جاي ليوم ان شاء الله، يمكن تشوفينا الاسبوع الجاي بالالف. يمكن، بس احنا بنفكر في هاي الحصان، لان الفرق اللي اعطاهم اياه الصراحه مو بشوي. يعني انا قلت يمكن وايلد هيرو، لان يعني هم اخر مشاركه له حل اعتقد في المراكز الاربعه الاولى كان مع تل اوردر يوم يجي المركز الثاني. اعتقد نتيجه ايجابيه في هذا الشوط. حصان طيب، حصان من عقب ما صيف العام السنه قاعد يقدم مستوى زين، يبين الحصان يبغي البعيد، والله يوفق خالد الهلال ان شاء الله. حصان خالد الهلال بعد بكم الخير الطيبه. لكن يعني تل اوردر فوزه فوز صريح، يعني ولا عليه غبار. لا احنا كانت العقبه قدامنا ذهبي فوز حصان الشيخ سلطان وبس. وينه؟ وليش هاي اللي صار؟ بس اليوم نشوف الجوك يتغير اليوم، يمكن هالشيء اثر على الحصان. يعني مع نيل كان الحصان عارف انه اكثر يقدم مستويات افضل، اليوم نشوف الحصان تراجع. فوزي
بس أنا أتوقع أن الهواء اليوم أثر وشايل التوب ويت. غريب، حصان يعني مستواه أفضل من الموجودين كلهم. صاحب خلينا نقول الريت الأعلى في الشوط. صاحب الريت الأعلى وكسباقات هو المفروض أفضل منهم. يعني حصان راكض السيريس جاي تاسع الخير، يعني ككلاس هو أفضل منهم، بس غيابه صراحة شيء على استفهام كبير عليه صراحة. والهندي كبر ريت حصان 77 جاي من بريطانيا، الحين قريب 89، يعني ما شاء الله وايد يعني تطور. اليوم بين مع الوزن صح. الخيل اللي شايله وزن اقل قدمت بالضبط، وفرق وايد ترى مو شوي. يعني وايد اظن يعني ريته راح وايد فوق على يعني ما وايد اظن عليه. اظن يعني ثمانينات، بدايه الثمانينات 85 ما عطى الهندي كبر. اول ريسين اللي غلبهم مع خيل بسيطه فيختلف. ما قدم اي مستوى اليوم، حتى لو قدم مستوى اعتقد على المستوى اللي قدمته الاوردر صعب انه يتغلب عليه. يعني احنا تغلبنا على ارتلكزابيه، هاي هو الحصان اللي كان بشكل خطر اول في كاس جلاله الملك. صح بالضبط. يعني طموحنا احنا حق كاس جلاله الملك بهالحصان ان شاء الله. حصان ملاح يعني اليوم اسكت الجماعه كلنا. الصبر يجيب نتيجه والانتظار في محله يسوى اكيد. عرفتوا الحين جواب هالسؤالين؟ ليش ننتظر شيء صعب يكون؟ وليش ننتظر نجاح مو مضمون؟ في النهاية بقول وبتقولون المهم إنه ما نوصل لدرب مسدود. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.